في لحظات بسيطة وصغيرة الدنيا بتفاجئنا بمواقف تخلينا نحس إن لسه في خير حوالينا. لحظات الإنسانية اللي بتطلع فجأة من غير ترتيب وتسيب جوه القلب أثر ما يتنسيش. مواقف عفوية فيها طيبة وجدعنة تقدر تغير يوم كامل وتخلي الدموع تنزل من غير ما تحس. مع قناة ايموشن هنشوف مع بعض لقطات هترجع لنا الإيمان بالإنسانية تاني. سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. أنا حمادة حمدي من قناة ايموشن. ادعمني باشتراك وادعمني بلايك. العربية فقدت السيطرة وبدأت تلف بشكل خطير. الناس اللي جنبها جريوا من غير تردد عشان ينقذوا اللي جواها. الجدعنة والطيبة بتاعتهم كانت السبب في إن الناس اللي جواها نجوا من الموت بأعجوبة. الراجل ده أول مرة يشارك في مسابقة أكل واتخنق وهو بيبلع الأكل بسرعة، لكن الحكم أول ما شاف الاستغاثة الصامتة اتدخل بسرعة وعمل مناورة أنقذت حياته. ست كبيرة عمالة تشاور للناس لأن العربية مولعة والدخان طالع من كل حتة، بس محدش وقف لها إلا هو، والحل الوحيد كان إنه يسد فلتر الهواء اللي سخن بزيادة. عامل الدليفري دايما بيكون جسر يوصل الناس ببعضها. في حد قرر يكون هو السند ليه. كل اللي عمله انه اداله جاكيت مطر بسيط بدل الكيس اللي هو لابسه. الرياضة مش مجرد منافسة، دي كمان ترابط وروح ومشاركة حتى وسط الجماهير المتنافسة. طفل صغير عاش لحظة مش هينساها طول عمره. التسقيف اللي ملا المكان وقت عملية الإنقاذ ده أثبت إن مفيش حاجة بتنور أكتر من طيبة قلوب الناس. وهو قاعد مستني دوره في المستشفى فجأة الراجل اتعرض لأزمة صحية، لكن بفضل سرعة الدكتور وتصرفه عدى اللحظة الحرجة ورجع تاني للحياة. الحرائق اللي ضربت غرب تركيا ودمرت بيوت كتير مش كل الناس قدرت تهرب لوحدها، بس فرق الإنقاذ وصلوا في الوقت المناسب وأنقذوا الراجل المسن ده من وسط النيران. وسط زحمة العربيات الراجل ده بقى بطل بالنسبة لمخلوق صغير ما بيقدرش يقول حتى شكرا. الابتسامة اللي على وشه وهو شايل القطة الصغيرة كانت كافلة تدفي أي قلب. كاميرا جرس الباب سجلت قصتين مختلفين تماما، خيبة أمل من السرقة وفي نفس اللحظة لطف غريب من واحد غريب. الشاب ده كان بيتابع الأخبار ولما شاف الموقف عرف يعمل الصح وحول يوم 2 عادي جدا لذكرى مش هتتنسي. أكتر ناس عارفة قيمة السكوتر للمسافر هم المسافرين نفسهم، عشان كده أول ما شافوا الحريق جريوا يطفوا من غير أي تردد. الأطفال حبوا يودعوا عملة النظافة اللي خدمتهم سنين طويلة بس بطريقتهم الخاصة.
ده بقى البطل الحقيقي للقطط الصغيرة. النهاردة البحر منور أكتر بفضل الأبطال دول، وحتى وانت بتتفرج كده هتحس بفرحة السلحفة وهي راجعة لبيتها. سباك ماشي في الشارع شاف ست كبيرة محاصرة بسرب نحل. كل اللي فكر فيه انه في سن جدته، وده خلاه يغامر وينقذها من النحل. صاحب العربية كان مشغول، فالحرامي حاول يسرقه في وسط الشارع، وبقوة وتكاتف الناس قدروا يمنعوه ويحافظوا على العربية. مع ارتفاع مية الفيضانات راجل واحد بس فهم الخطر بسرعة ودخل على طول وأنقذ ست كانت محبوسة جوه عربيتها. بعد وفاة شرطي عربيته المشهورة اتعرضت في مزاد، ولاده حاولوا يجمعوا فلوس علشان يحتفظوا بآخر ذكرى من والدهم، لكن السعر طلع فوق طاقتهم بكتير، لحد ما جه صاحب ابوهم اللي كسب المزايدة وعمل حاجة خلت الكل يبكي ويتأثر. بسبب الحر الشديد والبدلة التقيلة العامل وقع على الأرض، لكن السياح جريوا عليه فورا وحاولوا بكل الطرق يبردوه وينقذوه. الراجل وقع فجأة على أرض الجيم بأزمة قلبية، بس بسرعة وبفضل الناس اللي كانت في الجيم رجع لوعيه قبل ما حتى ما الإسعاف توصل. عند اليابانيين روح جميلة اسمها كيزونا، ومعناها الرابط اللي بيربط الناس ببعض، دايما مستعدين يساعدوا بعض في وقت الشدة، والمشهد ده أكبر دليل. الكوارث ممكن تاخد منك كل حاجة، بس عمرها ما تاخد من الإيمان بوجود الخير. وفي لحظة كان شكلها مفيش أمل ظهر بطل وأنقذه، ورجعه للشاطئ بسلام. مين كان يتخيل ان فنجان قهوة بسيط ممكن ينقذ حياة القطط الصغيرة دي؟ بعد يوم شغل طويل ومرهق، حضن من زميلك في العمل بيكون أحلى دافع ليك. في كافيتيريا مدرسة في سان دييجو، العمة ديبورا بتقدم الأكل ومعاه جرعة حب ودفى، وحتى بعد ما شغلها يخلص كانت بتكمل توزيع الوجبات على مشردين الشوارع. عشان إنسانيتها خدت هدية مفاجأة عمرها ما هتنساها. لو كملت الفيديو لحد هنا يبقى الفيديو عجبك. انزل اكتب لي في التعليقات
ايه اكتر جزء عجبك في الفيديو؟ ما تنساش الاشتراك في القناة، وكمان ما تنساش اللايك، واوعى تنسى اهم حاجة، انك تدعي لاخواتنا في فلسطين. اشوفكم الفيديو الجاي ان شاء الله. رب الخير لا يأتي الا بالخير. سلام.